البنات، غنبدا معكم. اول حاجة ممكن انكم تحتاجوها وغادي تبغيو تجيبوها معكم من المغرب، عندنا البنات القزبر يابس. ها هو كيف ما كتشوفوا معنا، هذا القزبر يابس مهم جدا، كنحتاجوه بزاف بزاف في الطبخ ديالنا، يعني شي حاجة اللي زويونه، خصوصا الا في المشاوي، بحال مثلا الكفتة ولا اي حاجة كتحتاجوا فيها القزبر يابس. عندنا السكينجبير. السكينجبير كتمشيو عند العطار، كتنقيو دوك العويدات اللي بغيتو نتوما، كتحيدو منهم داكشي اللي خايب، كتعطيو يطحنوا ليكم. يعني هادو شي حويجات اللي زويونين. عندنا كذلك الخرقوم بلدي، خرقوم بلدي اللي حتى هو كنحتاجوه بزاف وكتكون فيه البنه زوينه، خصوصا ملي كتطحنوه على يديكم. ما تشريوش داكشي اللي مطحون البنات، خذوا الحاجة اللي غادي تطحنوها على يديكم. فانا كنمشي عند العطار، كنشد واحد الغريبي، كناخذ واحد الكريسي، كنبقى كنعزل داكشي اللي بغيت.